صلوا معي على النبي اللهم صل عليه وعلى آل محمد زيدوا بالصلاة عليه. صلوا معي على النبي اللهم صل عليه وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي يا رب تكونوا كلكم بخير وسعادة وصحة وأمل ورزق وصفاء وكل حاجة حلوة يا رب في حياتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. طبعا يا جماعة النهاردة زي ما انتوا شايفين يعني السطح ما بقاش فيه ما خلتش فيه أي طيور. أنا هقول لكم السبب دلوقتي أهو، هقول لكم السبب. طبعا الطيور كلها يعني ان شاء الله لمدة بس ان شاء الله يومين 3 كده هتخلص منهم، وهقول لكم ايه السبب، وهحوشهم من هنا خالص واخلي السطح كده يعني هخلي السطح كده خالص فاضي. بس قبل ما اقول لكم بقى كده ما تنسونيش في اللايك، ما تنسوش بقى تدعموني في اللايك. طبعا والله يا جماعه الايام دي ربنا يستر الايام جابت اخرها. طبعا انا حابسه الطيور كلها دلوقتي او شبه هنزلها دلوقتي ان شاء الله بعد ساعه او ساعتين باذن الله. بس قلت اصور لكم الفيديو ده لان احنا مشاركين مع بعض في كل حاجه في القناه زي ما انتم عارفين. دي قناتكم طبعا وليكم وبيكم وكبرت عشانكم وليكم ان شاء الله. طبعا انا نظفت السطح اهو. اولا نظفته نظافه عاديه كده، نظافه طرقه بس كده عاديه، مش كتيره ولا حاجه اهو. من كل حاجه نظفته. هقول لكم بقى ايه السبب اللي انا نظفت السطح ده. طبعا احنا بيوتنا على الزرع زي ما انتم عارفين كده يا جماعه، زي ما انتم عارفين بيوتنا على الزرع اهي، ويعني معرضه لاي حاجه. طبعا انا لميت كل الكراكيب وكل الزباله وحطيتها في المكان ده لحد طبعا ما هشيلها كلها. انا بجمع الزباله كل 2 3 كده، بجمع الزباله وبنجيب تروسيكل مقطوره اي حاجه وبنجمع فيه الزباله دي ونروح نوديها في مكان كده بيتحط فيه الزباله. زي ما انتم شايفين انا جمعتهم كلهم من على السطح كده وحطيتهم في المكان ده لحد ان شاء الله ما نشوف حد يجي لهم من مكانهم. طبعا يا جماعه بيتنا على الزرع اهو زي ما انتم عارفين. الجو حر جدا دلوقتي، لسه العصر مأذن يعني، والجو حر جامد يعني. انا قلت بقى نقولهم بقى في الطراوه او قبل المغرب كده بساعه. انا حبستهم دلوقتي، اتخلصت منهم يعني بالسطح اولا او زي ما شايفين يا جماعه الزرع اهو. وبيوتنا معرضه لاي حاجه، لاي واغش، لاي ثعالب، لاي ديابه، لاي حاجه. وقلت لكم وانتم يمكن كذا مره حضرتوا معايا في القناه ان انا اتاكل مني الطيور بتاعتي بسبب الثعالب وبسبب الصيد وكده. واللي عندها واللي بيتها على الزرع عارفه، الكلام ده كله، وعارفه ان هي ممكن تتعرض في اي وقت للحاجه دي. المهم يا جماعه انا هقول لكم بقى ايه السبب. ان انا حبست الطيور واتخلصت منهم من السطح كله. طبعا في جماعه هنا جيراننا باتهم برضو نفس بيتي وفي العلو بتاع بيتي، وسبحان الله الصبح كل طيورهم متدبحه ومتاكله بما في كل حاجه يا جماعه. كل حاجه اتاكلت من عندهم يعني ملقوش اي حاجه. يعني الحاجه اللي كانت دي حاجه كبيره، حاجه جامده اهو. البيوت دي اللي قدامكم دي، بس انا مش قادره اقرب قوي عشان انا مش لابسه النقاب وواقفه في دار السطح دلوقتي اهو. البيوت العاليه اللي قدامكم دي في بيت منها اتاكلت منه كل الطيور بتاعتهم اهو. ربنا يعوض عليهم اولا. فانا طبعا برضو معرضه انا اخرى لاي حاجه. المهم يا جماعه انا اتفقت مع واحد نجار ان هو ان شاء الله باذن الله، احنا النهارده الخميس، هيجي بكره الجمعه باذن ربنا وهيجي يعمل لي عشش بالخشب والسلك. طبعا انا مجمعه العشش اهو، مجمعه الخشب كل اللي عندي، مش كل ده، انا مجمعه شويه خشب بس اللي اقدر اعمله منهم عشش هعمله. وهنجيب خشب طبعا تاني من هنا. عندي خشب كتير في البدروم اللي تحت، ونحتاج خشب تاني طبعا كتير باذن ربنا هجيبه باذن الله، وهنشتريه وهنجيب بقى لفه في سلوك كتيره.
فانا اتفقت مع الراجل، طبعا اتفقت مع الراجل، فهو اللي قال لي تخلصي بقى من اي طيور فوق عشان ما حاجاش تزعجنا، عشان ما حاجاش تزعجنا واحنا بنعمل. ان شاء الله بكره باذن ربنا الجمعه باذن الله الساعه 6 وان عملت ان شاء الله، ويا رب بس يوفي بوعده ويجي يا رب. انا بدعي ربنا انه يوفي بوعده ويجي، عشان فعلا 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 انا عاوزه اخلص وعاوزه احبس طيور في كل مكان، وخايفه عليهم جدا والله. يعني انا سمعت على الخبر ده امبارح، بقت قلت الصبح هصبح مش هلقى حاجه، بقت خايفه اطلع فوق، ومجرد لقيت الحمد لله ما حاجاش حصلت عندي. جيت مجمع الطيور كلها بقى كده اهو، جمعتهم هنا في الاوضه. هنا مفيش الا الارانب، طبعا ما عرفتش امسكهم بس همسكهم برضو. الارانب يعني يا جماعه معرضه، يعني الصيد ما يقدرش ياكلها قوي. طبعا انا حبست الطيور كلها هنا، باقي الطيور وديتها تحت، في طيور تاني وديتها تحت ساعه كده ولا اتنين باذن الله اما الجو يطري، وهشيلهم كل ما احطهم مع الفراخ تحت او احطهم في اي اوضه من الشقه. المهم ان انا مش هخليهم يبيتوا هنا الليله، ربنا ستر، لان انا سامعه ان الصيد كتر قوي الايام دي، وكذا حد مش جارتي دي بس، كذا حد يشكي من الموضوع ده، وكذا حد يقول ان الطيور بتاعتنا اتاكلت، سمعت كتير يعني. فانا زي ما انت قلت يمكن انا اكتر تعرض للاصابه دي من اي حد، لاني باتي على الزرع مكشوف جامد على الزرع اهو. طبعا انا نظفت كل حاجه نظافه، يعني مش اللي هي بس، المهم ان انا نظفت كده حاجات طارئه كده، وباذن ربنا الراجل طبعا هيقفل لي يا جماعه العشش. انا هعمل جوز عشش هنا في الاوضه دي بالسلوك والخشب باذن الله، هقفلهم تقفيله جامده. طبعا الفرن ده هنزله تحت لان انا ما بخبزش كتير وانتوا عارفين، هنزله تحت بقى في البدروم، ولا هتخلص منه اوديه في اي مكان وهركنه، وما فيش حاجه. ده انا بخبز عليه وزي الفل، ما فيش اي مكان ما فيش اي حاجه خالص. انا بس الخبزه اللي فاتت ما خبزتش عليه عشان الحمامه كانت بايظه فيه وكده، ووريتكم برضو الفيديو ده. طبعا انا هقفل عيشه هنا يا جماعه باذن ربنا، بس يا رب يطور رقبتي بقى ويجي النجار، لان هو باله بسنه، ممكن يقول لي النهارده ويقعد اسبوعين 3 ما يجيش، لحد ما تحصل بقى الكارثه والطيور بتاعتي حاجه تيجي تاكلها. طبعا يا جماعه انتوا عارفين ان الطيور يعني بيطلعوا الروح، بيطلع كفايه التعب النفسي وكفايه التعب الجسماني، وانا طالعه نازله وكلكم مجربين. انا هنا باذن الله باذن ربنا هعمل باذن الله، هعمل هنا 4 عشش، هعمل عشتين هنا وهعمل عشتين هنا، وفي عشش كمان هعملها دورين. يعني انا ناوي اكلف. في ناس هتقول لي طب ما بتبنيش ليه مثلا ببلوك وبتاع؟ لا يا جماعه، لان احنا زي ما انتوا عارفين ان انا هبني طال الدور ده لابني وكده، لما يخلص الجيش ان شاء الله هيتجوز فيه. فانا مش هقدر ابني باي حاجه بقى، واجي بعد كده هدها، يعني حرام وخساره وتعب وكده. انا هقفل بس بخشب بحس انه يتنقل، يعني هعمل عشش خشب تتنقل، بحس ان انا لو بدينا نبني هنا هشيل بقى العشش برضو واوديها الدور الرابع، فهي مش هتتعبني ولا حاجه. انا جمعت بقى شويه الخشب دولة، وهنجيب بقى خشب تاني اهو، ونضفت وجهزت زي ما هو قال لي الراجل، زي ما هو قال لي على الحاجات اللي هو عاوزها، وجمعت الزباله زي ما قلت لكم اهو دي. طبعا الارانب يعني ما نخاف عليه، الارانب بتجري، وبالليل برضو هاجي بقى امسك الارانب وامسك بقى بقيه البط وانزله تحت باذن الله، وربنا يستر. شايفين يا جماعه الاولاد الاسبوعين دول شغالين بالطيارات اهي، الطيارات طايره في كل مكان اهي. بكره بقى باذن الله يوم الجمعه هخلي الراجل يجي يشيل بقى الكراكيب دي. ابو سما طبعا هيجيب لي ان شاء الله معاه دلوقتي، ولسه ما جاش من الشغل، هيجيب لي بقى السلوك، وهيجيب لي باذن الله هيجيب لي بقيه الخشب، وهيجيب لي كل حاجه، بحيث ان احنا هنقفل ونعمل عشش كتيره. وبعدين انا زي ما قلت لكم انا حاجزه الفقاسه وكده ان شاء الله يا جماعه، ما حدش يسالني. اما اجي ان شاء الله الراجل قال لي في خلال 35 يوم هحاول اخلصها لك بكل طريقه، لانه معاه فقاسات كتيره. فانا ان خلصها لي هجيب لكم الحلقه، واجيب لكم السعر، واجيب لكم المكان، واقول لكم على رقم الراجل، واقول لكم كل حاجه باذن الله بالتفصيل. بس لما اجيب الفقاسه وتمشي معايا والاقيها كويسه، انا ممكن ادل لحد ان هو يجيب الفقاسه وكده وما تطلعش معاه كويسه فيزعل مني. بس فانا هصبر بقى شويه كده. فالحمد لله يعني، والشكر لله ان انا همت بسرعه كده، وانا هرتب بقى ان شاء الله للفقاسه، لان زي ما انتم عارفين فقاسه ما شاء الله يعني حوالي 250 بيضه، او هشوف انا لسه والله ما قررت، مش عارفه انا هجيبها 500 بيضه او 250 مش عارفه.
طبعا اما كل شهر بسم الله ما شاء الله تنجزي وتجيبوا بيض ويطلع لك كل يوم كل شهر 250 مثلا، او كل 20 يوم بيض الفراخ 250 مثلا بيضه. طب انت هتلاقي مكان تحطه فين؟ ما انا لازم اجهز الاول كل حاجه، بحيث ان انا لما يهم كده واجيب طيور، لان انا ناوي اعمل مزرعه لبيتي مش لحد. انا هعمل مزرعه لبيتي باذن الله، اعمل مزرعه لبيتي بحيث كل الطيور تبقى موجوده. ان حبيت ان فضت حاجه عن حاجتي وحبيت ادي ابيعها لحد من جيراني لاي حاجه اتهدى بها وكده، دي ما فيش اي مشاكل خالص. لازم نوسع رزقنا ولازم نوسع بيوتنا وكده. بس يا جماعه، فانا ان شاء الله باذن الله شويه كده وهنزل بقى الطيور دي تحت، وافضي بقى المكان للراجل بحيث ان هو يعمل براحته هنا بكل حاجه، ونشوف ان شاء الله. وان شاء الله ان ربنا قدر لنا البقاء واللقاء لحد بكره هجيب لكم واحنا بنعمل العشاء وازاي بيفصلها وازاي بيعملها واتكلفت كام وخد مني كام، وبحيث ان اي واحده تشجع لو مش عارفه تربي طيور تشجع بسرعه وتربي وتعمل وتربي طيور. بس حبايب قلبي، ويا رب الفيديو يكون خفيف على قلوبكم ويكون عجبكم، واشوفكم حبايب قلبي في فيديوهات تانية، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.